اي وين نايم انت؟ وين نايم؟ قوم قوم، والله ملينا من شكولكم، قوم شوف لك غير مكان نام بيه. يلا يلا. انا جاي ادور شغل. يا شغل؟ ايش تعرف تشتغل انت؟ ترى انا كنت اشتغل شيف وكل شيء اعرف اطبخ. انت كنت شيف؟ سوى بك هيك؟ الظروف. يا ظروف؟ انت الظاهر بايق من المطعم كنت تشتغل بيه وطردوك. ارجوك انا ما ابوك، بس انا صار في الظرف ودخلت السجن. دخلت السجن؟ اي بس بريء اني. بريء؟ بريء ومظلوم. يا بريء، انت شكل بريء؟ روح منا، روح. روح يلا يلا، شيل جنطك. شيل. سامحني يا أبي، سامحني لين غبت عنك هاي الفترة. كنت أتذكر من أغيب من المدرسة تعاقبني وتبهذلني، مو صح يا أبي؟ يابا هسه ما راح تعاقبني. تعرف ليش؟ يابا امي ماتت. تعرف يعني شنو امي ماتت؟ يابا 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 انا بقيت وحدي. بس جاوبني. هاي ايدك ابوس، بس جاوبني حبيبي. بابا حبيبي. يابا يابا جاوبني. يابا.